ولا إلى صراط المستقيم ولا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح إلى صراط المستقيم وعلى آله حق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق صراط ولا إلى صراط المستقيم وعلى آله والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله